لابد من تقليص عدد الأخطاء، لأن أي خطأ سيكلف غاليا، أي خطأ يساوي هدف في مرمانا، هدف في مرمانا معناه أن حظوظنا ستبقى ضئيلة. لذلك نتمنى نشوف منتخب مغربي بصورة أفضل، منتخب مغاير لما رأينا في دور المجموعات، انطلاقة أخرى. صحيح سيكون الضغط كبير على المنتخب المغربي في ظل الظروف اللي تكلمنا عنها، خاصة عامل الإصابات. هذه تشكيلة المنتخب المغربي، هذه الأسماء الخمسة التي ستبدأ مع ضربة البداية: عبد الكريم أنبية، سفيان بوريد، إدريس الرايس الفني، أنس العيان، سفيان المسرار. بالمقابل المدرب فهيد شمس صافي يبدأ بالمباريات. هذا طبعا يزيد وجه كل التوفيق إذن لأسود القاعة. هذه التسديدة لكن وبالتالي تصعب المهمة في هشام دقيق قال بأنه ممكن غير كوزل الجيد. أناس يحاول يراوغ، أناس يحاول يراوغ في مكان صعب، بالتالي لازم نركزوا على هذا السلاح في بعض الأحيان. ولا هدف الأول، لا هدف الأول. توريكا محمد ديرخاتشاني مرتدة فائدة المنتخب الإيراني. مرت سلامات صعبة هذه الكومتاز للرايس. الرايس سدد يا الرايس. شعراوي وسط لاعبين، شعراوي صعبة. حسين يسدد ولكن عبد الكريم اللي قال هشام دقيق سيلعب عليها كثير الكرات. لا يجب التسديد. أول تهديد من جانب منتخب المغرب. ممتاز بوريت والكرة تمر جانبية. أول فرصة للمنتخب المغربي. تقدم هنا عثمان بوميزو الهدف. هدف. نعم التعادل ياتي سريعا عن طريق خالد بوزيد، لكن عمل رائع وجملة ناحية لاعب عثمان بوميزو يحاول والدافع يكون حاضر والحافظ بوزيد يبحث عن بوميزو يخرج. هذه صعبة. برافو قاطع الكرة هنا في الوقت المناسب في المكان. محمدي باقر في مكان صعب. هذه كرة والتسديدة. برافو خالد، برافو بوزيد. عامل الرجل اللي حقيقة، بينما الكرة الأمامية هنا في المحافل القارية والعربية وكذلك الدولية. والرايس الفني والرايس مسرار وخطيرة هذه الحمد لله مرت سلامات. الحمد لله وصلت إيرانية. حاول يسدد كرة إذا جاتك الفرصة سدد، إذا جاتك الفرصة لا تتردد في التسديد. يلعب هذه الكرة. ممتاز سفيان المسرار، رائع ردة الفعل المسرار. الكرة تضرب في القائمة، يجب أن نبني عليه. الكرة الأمامية لعناصر المنتخب الإيراني. بعيد يسدد يا الشعراوي وتسديدة. يا الشعراوي لعبت هذه الكرة بعيد. أطول قامة في المنتخب المغربي. الكرة طولية. الشعراوي بالراس. صحيح اللاعبين الإيرانيين عندهم قامات من المرور. والرايس الفني هو الرايس ضايق على أنس العيان والمسرار اليسرى. يضغط خالد بوزيد. برافو مر لكن لازم تزيد في السرعة. لما عملت المراوغة كان لازم هنا. أول لقاء في ربع النهائي البرازيل تنتظر المتأهل عن هذه المواجهة. هنا خالد بوزيد. نحن في غير وبوميز. برافو بوميز. أنس العيان يخرج بوريد صراحة حالات نادرة. أنس العيان يرسل كرة أمامية. برافو الفكرة. برافو هنا هشام دقيق. هذه الشعراوي جول. برافو المسرار. برافو. لكن يا عيني يا سلام يا الشعراوي، يا سلام عقبات الكبيرة، الشغل كبير الشعراوي. وهذه كرة المسرار. يلعب الكرة. أنس رد بالك يا أنس. بوريد يفقد التوازن. حاول يعمل كنترول على الكرة. سالار 3 ضد 2. لا المسرار. أنا كنت أتوقع أن بوريد قدم هنا. تسدد الكرة بعد ذلك تتحول إلى جانبها. وراسية والرايس. يا عيني يا سلام على روعة الجول، على طريقة الأسماء الكبيرة. نعبت هنا النتيجة وأعطى الكرة الأمام بعيدة. الرايس الفني في هذه اللحظات إذا انطلق الشوط الثاني. التسديدة والتصدي ممتاز. عبد الكريم مسلم
صدار والكرة فيها هدف إيراني. حسين طيبي يسجل الهدف الثاني للمنتخب الإيراني. لكن الكرة وصلت للرئيس الفني شعراوي. شعراوي والهدف الرئيس الفني صلار ولا زالت صعبة. والهدف هدف ثالث يعني في ظرف دقيقتين وبعض الثواني إيران تسجل. ممكن تكون بطاقة حمراء. Number 10 from Iran committed a careless foul. Final decision, no red card. الشعراوي حط الكرة ممتازة في قادمة الدقائق. الشعراوي حاول يجيب الخضوع لقرار. هذه كرة حذري صعبة. حاول يمر أنس وفي خطأ يقول الحكم. شعراوي كان قريب من الهدف. سلام فيد عن طريق علي حسن زادي. إيران كان ممكن تعدل يا بن سلام. إيران كان ممكن تعدل يا يوسف يا بن سلام. حذاري من الالتفاف، حذاري من التسديد، حذاري من صفوف المنتخب الإيراني. عبد الكريم أنس العيان، أنس بوريطو في تدخل. يعني لاحظ تدخلات الإيرانيين في هذه اللحظة. العيان الجولة الثانية وتلعب هذه الكرة. علي حسن زادي مرر كرة. هذه كرة مسرار خدمت القرعة. هذه كرة مغربية ممنوع يسدد هذا اللاعب. يلعبها طولية لكن ليس من السهل. هذه الكرة تسديد عبد الكريم يعني كثير من ترويض الكرة فوق أرضية صلبة في صافرة. 4 أهداف مقابل 3. صلار أمام الشعراوي. هذه سدد يا الشعراوي مرة جانبية. يركزون كثيرا على علي حسن. ممنوع التسديد صحيح بدخول الحارس بن سلام. ستلعب هذه الجانبية. حسين طيبي كريمي شرط التنفيذ. نرد البال. بوميزو هنا لازالت الخطورة بعيد التسديدة. عبد الكريم سد الواضح. بوميزو يلا يا بوميزو يا سلام أنس مر وبعد ذلك ما تخليش يمر يا الشعراوي. والتسديد الشعراوي سدد ورا علي حسن زادي. ممنوع التسديد والتصدي بعد ذلك العيان. وعبد الكريم لعب سفيان بوريطو على المنتخب الإيراني. هذه الأثناء التسديد جولان والمرور غير الجهة اليمنى والتمويه والكرة بعيدة. مرت بسلام على المرمى المغربية. التسديد